ندمانة اني اشتريتها، خسارة الفلوس اللي اتدفعت فيها. ده كلام متابعة من متابعيني. غسالة الصحون بتاعتك مش بتنضف كويس والاطباق عندك بتطلع مش نظيفة. تعالي اقولك على الحل. ترتيب الصحون بطريقة صحيحة بيديكي افضل نتيجة للنظافة. اول حاجة لازم ترصي الاطباق بطريقة صحيحة. ازاي؟ كل حجم ورا التاني. لازم تكون الاطباق مقابلة لبعض. المعالق والشوك في شنطة المعالق. اتأكدي انه مفيش حاجة بتعطل ولا بتخبط في الرشاشات. وتأكدي ان مكان الملح مقفول كويس. ونصيحة مني ليكي، اعملي ليها سيستم في التشغيل. رصي فيها مواعينك من بالليل وشغليها ونامي، هتلاقي حاجتك نظيفة الصبح ونفسك مفتوحة على المطبخ.